مرحبا بكم اصدقائي التلاميذ تلاميذات اعدادي، فيديو جديد من سلسلة دروس مادة الرياضيات. كنتمنى انكم كاملين تكونوا بخير. في هذا الفيديو غنشوفوا التمارين المتعلقين بالدرس ديال statistiques. اول تمرين عندنا: Les élèves d'une classe ont obtenu les notes suivantes au contrôle de mathématiques. واحد التلاميذ ديال واحد القسم جابوا واحد النقاط في واحد الامتحان ديال الرياضيات. عندنا 3 التلاميذ جابوا 12، شي جاب 10، هنا عاوتاني اخر جاب 10، هنا 9، هنا 6، هنا عاوتاني 3 جابوا 14، هنا عندنا 3 جابوا 20، هنا عندنا 14 عاوتاني، 16، 6 و 9 في الاخير. Donc la première question اللي عندنا في هذا l'exercice: classer les notes dans un tableau. La deuxième question: quel est le mode? La troisième question: quel est l'effectif total? Donc السؤال الاول مطلوب منا اننا هاد النقاط مكتوبين عشوائيا، حنا غنشدوهم وغننظموهم في واحد ال tableau statistique. Donc اول حاجه، الطابلو ديالنا خص يكونوا فيه جوج دي. اول حاجة خصنا نعرفوا شنو هو ال caractère. يعني ال caractère هو اللي كنديروه الفوق وتحت منه كنديروا l'effectif. Donc اول ال caractère شنو هو اللي حنا كنقلبوا عليه في هاد l'étude statistique؟ هما les notes. مشينا سولنا التلاميذ على les notes، و les notes ديالهم هما هادو. Donc les notes وشحال واحد جاب ديك la note هي l'effectif. Donc هذاك الشيء اللي غادي نديرو. اول حاجة غادي نديرو الطابلو ديالنا. Donc هنا عندنا ال caractère ديالنا هما les notes، ولتحت عندنا effectif. نبداو بالنقطة الأولى اللي عندنا، نحاولوا أننا نمشيو مرتبين. نبداو بالنقطة الصغيرة. النقطة الصغيرة عندنا هي 6، 6 هي 6، وغادي نشوفو شحال من واحد جاب 6، شحال من واحد جاب عندنا 6. نقلبو، عندنا واحد، عندنا جوج، واحد وجوج، جوج جابو 6. بالنسبة la note الثانية نلقاو هي 9، 9 عندنا واحد، جوج، جوج اللي جابو 9. Donc l'effectif ديال 9 هو جوج. من موراها كاين 10، نحسبو شحال من واحد جاب 10، واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، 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 عندنا أربعة جابو 10. النقطة اللي مور 10 هي 12. نشوفو شحال من واحد جاب 12، عندنا هنا 3، عندنا هنا 4، هنا 5، 5 جابو 12، 5 ديال التلاميذ جابو 12. النقطة اللي موراها هي 14، 14 عندنا واحد، عندنا هنا 3 هي 4، وهنا 5، هنا 6. Donc 6 جابو 14، 6 ديال التلاميذ. بالنسبة لل note اللي موراها هي 16، شحال واحد جاب 16؟ عندنا واحد، جوج، جوج التلاميذ جابو 16. واخر نقطة عندنا هي 20، 20 جابوها جوج، ثلاثة، أربعة، أربعة ديال التلاميذ جابو 20. Donc ناخدو شوية الوقت باش نفيريفيو. عندنا 12، 3، 9. OK، هنا نكونو سالينا. Donc هنا la première question ديال le tableau هو سالينا، درنا les notes اللي هما ال caractère ودرنا l'effectif على حساب les notes اللي عندنا. Donc la deuxième، ندوزو la deuxième question. قال لك quel est le mode ديال هاد ال série statistique؟ في الفيديو ديال الدرس قلنا ان le mode هو le caractère اللي عنده اكبر effectif. غادي نمشيو غادي نشوفو ال caractère الاكبر effectif. عندنا هنا جوج، جوج، هنا 4، هنا 5، هنا 6، عندنا 6، 6، وال caractère ديالو هو 14. Donc غادي نكتبو la réponse هو 14. Donc le mode ديال هاد la série هو 14. وغادي نكتبو on a l'effectif est maximum pour la note 14. Donc, le mode de cette série, la série Et 14, 14. نكونوا قادينا la question. غادي نمروا دابا la deuxième exercice. في la deuxième exercice عندنا: Voici le diagramme habitant des buts marqués par une équipe dans 20 matchs de football. عندنا هنا ما عندناش طابلو ولكن عندنا diagramme، وحنا من ال diagramme غيطلبوا منا اننا نديرو ال tableau. Donc le tableau، ال diagramme ديالاش؟ ديال les buts marqués على حساب les matchs. Donc حنا شنو نقل هنا ديال شنو هو الهدف ديالنا من هاد الدراسه؟ هما les buts. Donc حنا كنقلبوا على les buts، les buts. Donc les buts في هاد الحاله هما ال caractère، و l'effectif شنو هو؟ هو عدد ديال الماتشات اللي تلعبوا باش تماركاو داك البيوشه. Donc الماتشات عندنا zéro but تماركا في أربعة ديال الماتشات، عندنا but واحد تماركا في خمسة ديال الماتشات، deux buts تماركاو في ثلاثة ديال الماتشات، ثلاثة عاوتاني خمسة. بالنسبة للربعة عندنا جوج، وبالنسبة لخمسة عندنا واحد، ماتش واحد يتماركا فيه، عندنا ماتش واحد يتماركا فيه but واحد. Donc اول question مطلوب منا: donner le mode de cette série. Donc le mode de cette série شنو هو؟ Le mode هو قلنا هو ال caractère اللي عنده اكبر effectif. Donc l'effectif الكبير اللي عندنا هنا ثلاثة، بالنسبة لثلاثة عندها خمسة، وعندنا عاوتاني واحد عنده خمسة. Donc le plus grand, donc la première question, le plus grand effectif est associé à les caractères. شنو هما les caractères اللي عندهم؟ عندنا هو واحد و ثلاثة، 1 et 3. Donc في هذه الحالة le mode عندنا في هاد la série عندنا جوج، يعني عندهم جوج عندهم نفس l'effectif maximum، عندهم جوج اكبر effectif. Donc le mode est 1 et 3. وكنكونوا سالينا ال première question. بالنسبه la deuxième question مطلوب منا اننا نديرو الطابلو ديال les effectifs من خلال le diagramme. Donc نمسحو هادشي باش نكتبو، باش نصايبو le tableau ديالنا. Donc la deuxième question, construire le tableau. Donc l'effectif, le caractère هو le nombre des buts و l'effectif هو le nombre de matchs. Donc في la case الاولى غادي نديرو les caractères اللي غنديرو هما le nombre de buts, nombre de buts. في la case الثانيه غادي نديرو nombre des matchs. Donc اول nombre de buts عندنا zéro، zéro تماركا في اربعه ديال الماتش، حتى but ما تماركا في اربعه الماتش. بالنسبه ل but واحد تماركا في خمسه ديال الماتشات. بالنسبه لجوج بيوتات تماركاو في ثلاثه ديال الماتشات. بالنسبه لثلاثه بيوتا تماركاو في خمسه الماتشات. بالنسبه للربعه تماركا في جوج، وخمسه تماركا في واحد، تماركاو في ماتش واحد. Donc هنا غنكونوا صوبنا le tableau d'effectifs. هاد la case الاخرى، هاد la case الثاني غادي نحسبو فيها effectif cumulé. Cumulé هنا غادي nombre de matchs نعوضو ب effectif باش تكون اكثر وضوح، نعوضو اسم effectif. Donc غادي نبداو. Effectif cumulé، اول حاجة الربعه كنحطوها هي الاولى، وربعه كنبقاو نجمعو. 4 زائد 5 هي 9، 9 زائد 3 هي 12، 12 زائد 5 هي 17، و17 زائد 2 هي 19، 19 زائد 1 هي 20. Donc في هذه الحالة l'effectif total اللي عندنا هو 20. Donc la troisième question طلب منا اننا نكالكوليو la moyenne de cette série. La moyenne de cette série باش كنحسبوها بالقاعدة اللي درنا، M كتساوي، كنديرو واحد الكسر كبير كيف ما شفنا في الفيديو ديال ال cours، كنديرو 0 في 4 زائد 1 في 5 زائد هذا في هذا، 2 في 3 زائد 3 في 5. كنبقاو نضربو ال caractère في l'effectif. 4 في l'effectif ديالو هو 2، 5 في 1 زائد، ديما كنديرو الأقواس، ما نساوش الأقواس باش ما نغلطوش. وب calculatrice كنحسبو وكنقسمو على ايش؟ على l'effectif total اللي هو لقينا هنا هو 20. Donc نقسمو على 20. اما ملي غتحسبو ب calculatrice تبقى لكم هي 33 على 20 اللي هي 1.65. Donc la moyenne arithmétique عندنا في هاد l'exercice هي 1.65. غادي نمرو دابا la dernière question. La dernière question مطلوب منا اننا نحسبو la médiane. Donc كيما شفنا في la vidéo ديال le cours، la médiane كنحسبوها عن طريق دي جوج ديال الخطوات. الخطوة الاولى كنحسبو n، on كنحسبو n l'effectif total كنقسموه على 2، اللي شنو هو عندنا؟ هو 20 مقسوم على 2 هي 10. Donc ملي كنلقاو هاد 1 sur 2 كنمشيو للطابلو ديالنا في l'effectif cumulé وكنقلبوا على اصغر عدد في l'effectif cumulé اللي كبر من 10. 4 واش كبر من 10؟ لا. 9 واش كبر من 10؟ لا. 12 هي كبر من 10 وهي اول عدد، هي اصغر عدد. وكنمشيو نشوفوا ال caractère اللي مرتبط بها. ال caractère اللي مرتبط بها هو 2. Donc 2 هي la médiane. وشنو تنكتبو؟ On a عندنا 1 sur 2 هي 10، le plus petit effectif cumulé supérieur ou égal à 10 et هو شنو هو؟ هو 12. Qui est 12 مالها مرتبطة، qui est associé au caractère ال caractère اللي مرتبط بها هو، ال caractère اللي مرتبط بها هو 2. Donc résumé ديالنا، la médiane est 2. وهنا اصدقائي التلاميذ كنكونوا سالينا التمرين ديالنا. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا من هاد جوج تمارين اللي درنا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر.